Azul merra fell-awen, mselxir fell-awen. Ass-agi ad partagiɣ akked-wen memory, my memory. السلامة، مرحبا بكم كاع راهم يشوفوا فيا، راكم تشوفوا غادي في البلاد. راني رايحة ن partager معكم الايام اللي جوزتها في البلاد وتشوفوا البلاد معايا. راكم تشوفوا في ال jardin هذا الصغير تاع واحد jeune اللي راهو يخدم فيه، هو اللي راهو يغرس هكذا. راكم تشوفوا الحالة هذه، البلاصة هذه كانت مقبل معمرة، يعني الناس كاع يخدموا فيها. شوف الخرشف، الجلبانة، خدم جلبانة، الخرشف والفول هاو كبير، ثاقة يسعى ثاقة، السلقة، تشينا، البرتقال، هي البرتقال، صحاب البرتقال اللي يحبوا البرتقال هاي الشلاضة تاعو. وهنا وثاني مشيت هكذا، راني نمشي في الناس كاع يجمعوا في الزيتون. بدنا نلقوا الزمور وكليكات نكيني تسوي تسرغ مرة مرات القضاء شطح، مرات مرات نسيين نجمع شوية زيتون، بصح ما قدرتش. شوفوا كاع الناس كيف واسمو يلقطوا الزيتون، كاين اللي واسمو ينحو كاع الحطب هذاك، كاين اللي مازال ما خلصش. voilà هذه بلاصة كاع وين كنت عايشه وراني عايشه فيها تاني، بلاصة زوينة هايلة. هنا اللي كبرت، هادي ديور هادو قدام ومازالهم حتى دوك. شوفوا الخير ربي، كاين اللي عنده واسمو اللي تشينا، البرتقال واللمن. هذه هي، شوفوا البلاد. دوك البلاصة هادي دوك راهي فارغة، ما كاش ناس بزاف هنا. كاين اللي راح الخارج، كاين اللي راح المدينة، كاين اللي راهم غير يجيو برك زيارة ويولوا ديارهم. هكا كتامور ثثايا كتولي ممكن كي لا تزونتو كليكاث ميثورا ولاش وين يتزون ولاش خلان، يعني رحنا كثمذينين، رحنا ليترونجي هذايا. وممكن اشكيث كلشي زكزاو تولي مداكين في ديسمبر يروح ثلاثين سميس الحالة مثلا. ولا كاين اللي مازال عنده يخدم يكبر في الدجاج. هاي الجرجرة بلاد قبايل، هاي جبال الجرجرة. شوفوا جرجرة علاين الزينة غلاين. هذه هي بلاد نمد نكليكاث والقض زمور فذان خاصك نزمور مازال ذا مشطوح يتو ذا طوطاح وسكسكي يعني ويسعير الزيت. شوفوا الزيتون في الارض والصغير الزيت زمور ذا طوطاح وما متسكسك يسعير الزيت، يعني كل مدنك يدنا نكليكاث ماشي عجل ولاش اغفور. وسكاساكي مي كنت نيغ ويسعير الزيت السكاساكي، ما عندوش بزاف الزيت هاد العام. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، نخليكم تشوفوا المناظر قبايل جبال قبايل ومدينة ما راهيش بعيدة علينا، أنا قربت المدينة. وسبحان الله الزيتون هذا العام même يعني كاين شجور اللي مازال لهم يعني ما ولاش الزيتون كحل، يغلى زمورني ذا بركان اسكسات يعني حاجة يعني ماشي يعني سكسني عندنا كيف راك كناوي ثيرميتين لا بريدة ثيرميتين وكذا بريدني اجدد اتخدمان. فوالا هذا طريق جديد، طريق اللي تدي لتيزي وزو وترميتين بلاصة لاكومين ترميتين اللي رانا رايحين نمشو نروحو نشوفو نزورو المدينة هذه. واحد نزور السكي ترميتين تورينا تصويرة أبريد أبريد تدرينك تدار إيدي إكويجن يقارب نغو ثيرميتين وتزام ثيرميتين تقرب تيزي وزو تقرب ميرابو. جهة عن تقرب معثقة. وكذا بريد كان normal باش ندور انا ثيرميتين اتن ثيرميتين هماله. ملا نخليكم على خير، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما تنسونيش باللايكات وال partage، ويعطيكم كاع الصحة. وفي مرة في لون سكابين ولا فيديو كي.